بالنسبة للأخت الصغيرة لحرف الف تكون بهالطريقة، منزلة راسها لتحت ونزلة من 2 to 3، من 1 to 3 ننزل راسها لتحت، ولابسة ربطة العنق رايحة لحفلة. مرة ثانية منزلة راسها لتحت وننزل ريلها من 1 to 3 ولابسة ربطة العنق رايحة لحفلة. مرة ثانية أول شي ننبه عليهم إنه يرسمون الراس، ننزل راسه لتحت ورايح 1 2 3 بهالطريقة ولابسة ربطة العنق رايحة لحفلة.